بشكل شبه رسمي وجه السعد الأمير نواف بن سعد رئيس نادي الهلال، من يوم انتشر خبر انسحاب فهد بن نافل من رئاسة نادي الهلال، وكل الهلاليين متوترين وعندهم الحق يتوترون. من يومها الهلاليين ما هم عارفين إيش وضع النادي ومين اللي بيمسك رئاسة نادي الهلال، ولكن بعد ما عرفنا الحين أن نواف بن سعد وجه السعد هو اللي بيمسك رئاسة نادي الهلال، كل الهلاليين مرتاحين لعدة أسباب باشرحها لكم. أول سبب وأشوف إنه بالنسبة لي أهم سبب إن نواف بن سعد قريب من الهلال حتى من يوم كان ما هو برئيس للنادي، ويعرف كل صغيرة وكبيرة في المطبخ الهلالي. السبب الثاني بالنسبة لي أشوف إن تجربة نواف بن سعد اللي راحت كانت قمة في النجاح، رغم كل الظروف اللي مسك فيها الأمير نادي الهلال وقتها، إلا إنه قدر ينجح نجاح. تتذكرون جيل إدواردو وجيل اللي جاب الهلال الدوري مرتين ورا بعض واكتسح الدوري مع دياز، هذاك الفريق اللي كوّنه الأمير نواف بن سعد من ظروف كانت سيئة وصعبة، عكس الوضع اللي كان بيمسك فيه النادي في الوقت الحالي. السبب الثالث أنا أشوف أن دعم الأمير الوليد بن طلال الوجه السعد نواف بن سعد هذا سبب كافي ومقنع جميع المرشحين اللي كانوا مع الأمير نواف يتساقطون واحد ورا الثاني. السبب الرابع دعم الأمراء وأعضاء الشرف الهلاليين أو البيت الهلالي للأمير نواف بن سعد، له كلمة وثقيلة في البيت الهلالي ومسموعة. فعشان كذا أنا بالنسبة لي أشوف إنه ييجي واحد عنده الوصول هذا والنفوذ هذا في البيت الهلالي، يقدر يجمع الرأي ويجمع الكلمة واحدة في مصلحة واتجاه الهلال. السبب الخامس محبة ودعم جمهور الهلال للأمير نواف بن سعد، وهذا اللقب وجه السعد واختاره له جمهور الهلال، فمو من عبث اختار الجمهور للأمير نواف بن سعد اللقب هذا، لأنهم شافوا مع الأمير السعد.